أكسر ذا ساونا في يديس في فوسا في الظلماض إني لا قيلل أذا تزيهوا ثورغتني ريغمان ستيرا قيثران يورانا في يريد قيفران أزرت مازغتي في نغس تزارت في نغبوزال أمذان بواسان تورا أشو ديرنا نديس في النزيك أديني ضا ماكني السن يسلا ولا يزرى أشي سيلاقنا شو سن لقارا أشي لنا شو نلارا أين كو يتوضران نغوي السن كرا دي نوري اللي ذا غبار سالن تسيندا وتيرثاو محسوبة مذان نزيك يقن إيجاني تسداين كان وريزري ثيغرث ذا المال ذا قيثورة شود ثيكرس يلوى ذا شي يتوالي ذا شي يقار أنوا ديرن فلاس ثورة يفيث ميقيم كان كي ذا سقسي ذا زديان وار ثيريريث وار ثرزو روي تحواج الوقت ما ثرضا كما تسكت في غرمي وين زيك اشو دجانت اشو السولين تشو فنان تشو سروثنت ام ذا مباسا وسي زميرا وثيكزارا انفع الثورة ثي ديالي ساكني لا ذاكي كان نمدغاسن تمازغان باتنا ثوتسلات متسان تاولي ميقيما كنيلا لا موميفيكاسيون إهرماني غرمان كيزرا نجيزا مصريين إغرفان تغمان مقرن لي زانكا لي مايا ذويناكو يفرنس الدواكا لارا سابوسان وديك فيلارا وديفانارا ثيكوال ذي غناس تنظام ذا مباسا حوديتي دي ثموسني ثموسني كيمانيس دوان دا يتسيدير دوينيس دي زين سي ثمان نظنا مكاكن كرا ذي نوريقين مالا ثغر دارو مزروين زيك تقيم الدين استيني ضمدان ثي من دفير ثيك تغال ما تشارزا ثيك ثدو نغيني دي قيميث الماس وحليا لسيني بردان أضرار الزات أضرار دفير أشي يسغليني سيري لبن ثيمورة تغرمي وين مقرن إذا كان ماشي ذا ربح ويانا ثيكوالي تسكي ولا ذايا أشو إيه النظن زريغ كان ديني مذا شوال ذا طراد يروى راويس يوان ذيك السن إذا كان ذي فكافوس إمنك شامنا سنفن ثابورث دغا كرا ديني قرم يرز يرارف يزوران يزمنا في الذرا وردي قري ويرا أنفاس تورا ويا ريث الريف ذيني غيوارن نيغثيد كان كنا دروين نظن تي قراني نيك زوارن أم ذان ذي غنسي تذر ثقيفران دي فغالوضا غارو ذرار أرث زيهوا أدنو غالد نرسال قاع غار تذر ثبواسا أرويني غي شغفن ذويني غي زدغن الدور ثاقي ثيسنث باقور مغرس موقل غورس ميلا كراد نسوكس ديس ذاقي غارنا غندا النظن إثمورا النظن سموس فوس بوسان ذروس داطاس كساسين ديك سني فغنا بريد قران 30 مسندا ورزرا مانتان ذك واكال نغسن ذين كان قيمن سفلا ثوذرت بومذان تسدو أم الساعة أم القاعة أم نتسامو يا ماسق من سوا ما تحبسنا تخرب ذا طنايا يدي ثدون أجراو تمورا يدوكلن يراد يروال نيسا طانت يزال أطاني مزوغن وقارو يا طنبول حذر يزال كاثن تيلون تسول موس انتي فقرا ينافزيك الحالة ذي مغور شغل دياليز وقراف اوبليغاتوار يير الماكلة او تشي ذي غيمي أطان سكر أرنو دغارسنت ليبرتونسيون ارتيريال كاثن يزال لا رول لا قروي تعزك تولي بيضارة ذا زنزن كان ستروميت قرناس لاكوفان يدي تسكنس صوت الزهير مقرن أقروي ذي مزورن صنصنن أم ذاني الوذاين كانوا لي كانوا لي سيان ألا ميكسيمانيس غيلا يسك يخدم من لوزينات تحضرتها في مزورن نون يخدم من لي شونتي بي تي بي إما صوتن إما نوفرن ثيرزا بالتراكتور في ماشينين الميناث المزيان زوانا في مزورن نسن يخدم دي سنة فرناس أطانا كويثنت يوارن وفناس الدوا ورسوفين ذا طان بروايو قاروي الموخ جورني مونديال دو سكيزوفريني ور تزرضيون ميموغفن غيظ صا ثيكوال ذي غني توغال دار يماني سامزون ور يوضين ور يزمير هادي تفافري دي سيتمدار كيل منا دكرا مي يخدم كرا وسي شفارا
ور يزمير هذه الطفة دي غير كرا مي غرا دور يفهم راه ور يزران ويس يتسيلي لا وإذا مداك ولا وإذا فراني إني ذا طان الوسوسة كيتسنن مدن ذا طاني كاثني المزيان إنوفيين الطاقة تزات مغيثوغ ثيما سيم تجوجي تامورت يروان ثمسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازرت كرزني مزورة ستوارس ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث ثمن سيوين ضطن وصنصني مزوغن سنقسس كنا على شي طوح لا ميوزيك ني جيت اتسو انفون ميوزيكال ازولك ذا مقران في اللون مكتيري مدقسن ونكون يغوالا شوي كون اودو كون ما تقرزم ولا ذا نكون نقرز لاكوفان هكا تيكوال القرن تنميرت في الكترونيك هكا تيكوال تقريزن تيكوال تنقوقولن تيكوال تنبيويلن تيكوال تميلينت يا راكي تصوني داكور نغمي تسقرب غاميك الفوليوم نغ ماشي الكاست شو كان تسقرب غاميك يروح عليه الوغ ثلا ذي لا كرونيكا كي لا كوفان زرام تيكوال زعما ماذا تسيدير انت يمدن كامل تيكوال ديك تصنصين ومزوغ كي تبعك نيوم وكي تجرى تصد داير ما كوني ما خدمنا كذا كي ثورا قالنا السنه لي زاكسيدون دو ترافاي dans la santé du travail وذي خدمنا ندير لا زهير مقرن كم لي شونتيي بي تي بي اما صوت دو مانوفر لا فيرايور وذي خدمني لوزينات دايور اكا عندها فريمون لا ماشي سقرن لا سيكوريتي تبان لا سبيسياليتي كي تنقول هي اش اس او اش اس او كومون لي بيلي اش اس او
hygiène, sécurité, environnement. هكا نقول كاع من سيدي ثمورا نظن هكا كل يوم هذه لي ان سبيسياليست ثلاث سبيسياليتي يونيفرسيتي بومرداس خدمت تسديغن لي زيكول بريفي خليك خدمن باسكو ساعه ان سيرتان مومون سورتو لي غروند زونتربريز خدمن مشادين ثورا اولا كيس خدامن ولي الهارا لو ريكروتمون كيتمن يخدامن يجهد لي زعما كي ثمورتنا افيك لا شوماج يون عاود كذا يخدم يضلي ولا ذاكي يسميس الجي ويست المعلمة ضرم زيك مدينة ثورة الجي سيوا دغا لو روشي كينا الجي سونتر دار ذاك كذا ساون باب الواد دار ولا اون اونسيان فوتو الجي باب الواد سميت لك ولا زغار يتبان اذرار بون أذران كوكو أرجيها يسميس بوزريعة مثلا زغارة بوثريزي تريولات هذا كذا ساون نغ أدالي ضفريد البيار ذا دغار ديريكتمون يسميس عليه واد قريش داير جامي يسمى جامي زرا يرزقان واد قريش لي قريشيت إلا يغزرون قريش ثنذي لا سيري مي بون c'est une autre histoire de théologie. أشوف غير أدينيغ داكينا إيثي كوا الذي غريون ان كوبل ثمتو ثيس انجينيور دون لي سيونس اكزاكت اون بيولوجي نتا الطبيب ما فارماكولوج نغ ميديسين نغ بيوميديكال خدم الفيرما اون فيرم بيو ام كيس قارن ثورا تربين ثيوزا ضيوثال ذاكي جاك نزير لدا ثاقي ثورا هكا يون مريخ من الحاجة مي قالي وني ونفغن إفاغ أفلاح ديغن ذا فلاح ما سيسحزو فلاح وتيزرع عرا صافي بور فير لو ليان أطان لاكوفان ثيكزال ام كيكني ثورا نياتي دا ماكن تيك ولا ما عاود غاد الشغل لا كرونيك ناس واقيل ثارقي ذا جيم اش يصفوني ذا من ذي لي زورغان فيتو امذان لا تيك ولا تشمل دون دي كيستيون اكزيستونسياليست امذان لا كانتيسونس ليسونس لا سوبستانس ذاكي سي دي كونسيبت بسيكولوجيك صار قرناس الجوهر والماهيه دائما تيكون المدينه اولني يمثل ديني غير فونامك لو كومون الماهيه داير دا غير ديولا دا كنا امر بالدرانيم اشي قرا زولك مقران في الاول لان ويدي دي قارن غاف لا ستاندارديزاسيون انت مازيغ ذاينو اون الهاره لكن ديغن لان ويد اش قارن ايوا كانت في مانيس مازيغ الى قضيه لوايا ذا شو ولد يتمثل تاقي ينيد ثلث تمثلت المسألة قبايلي تتدينا تياريست ثلث وهور الحاجة ذا مقران وزغا ما قيلا إلي تمثليتنا غنغينو الفاد ذوهور نشوك غير لا صافا دين الحاجة مقرن نغندث شو تكرس تياريست شو ثلث شو ثوار زعما دير لا ستاندارديزاسيون لان دي تيرم لونغ فرونسيز وسعنا المعناس القبايليت او يخدم من لا ستاندارديزاسيون سي دي ستاندارديست لو كان يكشم دي لا ديريزيون اي لوتو ديريزيون نا لاميناجمون لينغويستيك ثما زيغ اوي تاكن ثلا انفاس جيت ثما زيغ تهدرني مزور هدرني مغارن ما ممكن سيما نتنادي سيما نتيمغور كي كاين يوني كتمسلايض فاث سي اون بوبليكاسيون ديال الانترنت ناك مي تبض لا سينكونتينا تسوسمض تقوقمض سي كوا لو سيلونس اون دي لون خير تسوسمض وتقوقمض سي فري كي يونا ديك هذا يعقد ديسباني مانيس تلقى قناس لي شال دو ماسلو اتشوف تسناد ذا غرو متر وذا غرو ما تسناد ثموسني متر وثموسنات تسناد ذا باسكو ثلاث موسنين تلا لا كونيسونس تلا لا ريكونيسونس يوني توسن يون يسن امشي كنا كثوره
صافي ثقي لا ستاندارديزاسيون كلي داير نتوالي اشو غادي بوين كزما نخدم فاين يظن نمسلايا فاين يظن اشو غيجي انا ساكين نتمسلايا في تمازيغت الفراره ارد فيرين تشوغل ما تشارزات ماشي كي تيدينان لكن سقسي مدن نهضر اكل مدن غاتسال خلي كي قنا في التليفون ني غاستا مازيغت ثورا ستيرا كثيره بغي يمدني ضد لي غير فوجلال قلت ولا البيبليكاسيون دي تمسلاي تمازيغت لا نويدي يتسراند هنسن ثاني ضد لي اذليس ذا جليل نتموسني هاد قرداش ذا جليل ها ودي دي سلان زعما نروح روكي لو تمسلاي تمازيغت هذا والين اتسان بالميم نوفيل اكتيفيتي امر بدراني 8h كويتي تبيبليي ناس بلوس اثن ذا كيلان دي كومونتير افيشي دو زوتر كومونتير يري اكيد مولود افدلي اكي قردا يروج نتموسني الا ومضي قرناس اثجليل با اثجليل الجليل وانا ذا ولا انت عرفت اثمنصور اثجليل دايلو كتموقل ثورا اولا كاث جليل ذي ما ينوثن وقيت وراس جينيرالمون سيدي نو مارا بوتيك لو كتغادر دفير سقسي مزوره ما كيسقارنو مكاني يسعى يسم انت مازيغت تمازيغت تقورنت قبايلي تقورنت وي سقار دا كامر بدرني دي بقايت وي اثجليل وي تاني يربولا بقايت الور هكا ذي بقايت تاغيوانت اثجليل ما ثالي ضبريد مكيكن عليهم اتفاضات منصورة تجليل داير دي نيث لا يسميس ثيما عمرت الزاوية ندي غراب الحنفي غندي غروزا وقيلا انك تغلق تمذل شريف خدامة ذينا كيسنقان العلماء فوجليل إلا هيكو غريب إلا بون من اسم أجلي لاكي داير ميم لا راسيني ناس شوكا ماشي لا راسين تمازن ماشي تقبايليت شوكا الحق داكي ميتساري زقلي رب الطاهر افيشي نوتر كومونتير تنميرت اماس بالطاهر كيقرا اجلال ذا جلال ماشي اجليل ذا شو تيستنيض كيقرا ذا غمو ضلاكوش ما دين اغمو يغم الغيوم اغو تذولي اش تنضع لي اغم تقبايليت تمازيغ تعرفت يغم نغ تقبايليت مكيس قرنا كي هنفرقي تعرفت نيم ليسونسيال اغم تاذيمت انت كيسنا تاذيمت صافي كيقار فريد مزال كيقرا اجلال سيون سيري بون لا سيري تدفيرتا لا سيري مكيس قارن تيسيوين ثيسي سي دي كوش سي دي بارتي ثيسي تدفيرتا شكرا داي وكي كيقارن زعما في لي دوغري دوغري سيليسيوس اف لا تمبيراتور قارن في سنيوين قارن في صدارين في صدارين تا صدارت تترجت امشي كنا كثورة تمازيغ تمسليت ثفرانيت اسف ثبورت اذ صدرت السفاره اذ في السنيوين في السنيوين نسيت يدبين داير شك في مدينه في السنيوين يكتشم دار قريه ولا تيسفنجتين في السنيوين شافان زيدان كيقار ثم شهوت دا جلال نتموسني انوا تيدينان جلال لقيتو يدور القريه ما كنا نو شريف قدامي غنى اجلاف نتمورتي الور يدادي ثفر داكور صافي يدادي ثفرات سنين ندا المولود مامري سي الشقاع محمد ازواو ثفرات سنين مولود مامري محمد ازواو كي اكزيستي ريالمون نغ سي ان بيرسوناج ايماجينير ازواو زرم ازواو وين تسمينا تصاري مازيغن صحاب لوضا ازواو صحاب ثوادام ثوادة ديالنا كلهم ازواو الا كامل ذي سمنا بيش كنكون مازيغنا كلنا نقارنا ازواون ازواو خلي كيقارني قال زعما ذا ياوا اولي ياواون وحدس ازواون وحدس ياواون ثم ذي ياواون ذا ثيارتنا كوينيز دي زين ثلاثه دارتي تيزير تقيف ليس نقارن استورير تزواو ازواو مي بون
ما تدني إيجاوا ون أثني السندنا رجال باسكو لا أزو ضاضو أزيزكو يميريدي تنكر وبحري تمديت إذ حاليا يزمر حال ديغن يزواون دويد سون كونفيديراسيون سون بارتي تما تزقد دويد يزغن على البحر أثان ثورة اون شيرش لو سونس دي مو ماشي دا حفظ تمازيغ نكرديس سفيان سعال أمايك تمدينت أزول فلاك أزولك فلاون نقاليلي ذي فلسطين إسرائيل داكور الجليل أم كيسقرنا كني ألور أريحة قرناش جيريكو ساعة اسم أون لاتان غام كيسقرنا كني الجليل داكور تاقي لا غاليلي وي لا غاليلي هانثوري تسيد لا غاليلي غاليليو ذي فلسطين هانثوري تيد فلسطين سي فريمون دي لونغ فرونسيز جو قرناس بالستين قرناس ديغن لي فيليستا انت اسم من الصح الواقينا اسمي سنتعرف الجليل مي بون توجور خاص دي اسم سين توبونيم من سنة دي توجور انسيان ايديكا وولاقينا لوريجين داير اسك تعرف اسك سي لاراميان اسك سي ليبرو اسك سي لاسيريان لا بتيت بارتي ني لو موين اوريون لانت واحد شحال انت مسلايني لان دينا مي شكرا توجور ثلاث انتيمات ديوث سلم قاسية كي قار يا اون فامي ثلاث نتجوي اسقرات ولا اون فامي نتواشولت جات جليل اذا دارت الصخار نعم كي تدري داكينا اسكر اس كا اش او يو ار دونت لو نون اي جليلي ابن جليلي وي ماشي داكين تسنادي تفهم وي سي ولا كثوره داكين كشمي لا سوسيولوجي نو كشمي اليتنون نيمي دا ثاني فضيل لي سوسانا كي خدمت سين كونفيرونس ار ليف جايث ام كادين فيرونسي نو سوفاستيد لو اسيا لا كوليكسيون اذليس نغ يسميس ثاني روحي يسميس توري خدمه في لي باترونيم ثلاثي دميكتيا انسا كنت كان يسمعوننا يسمعون قمذانا يسمعون تمازيغ ناضي يسمعون انت يسمى يسواقيل لي نون دي ليو ابيتي لي ليو ابيتي ام كي دين ثورا مو كان يتوزدغن صافي تيمدينين نتو دي طفل ثورا امثله كيلف بيسك تيزوان غادي موذا يتفد صافي يسمعون تو دار نتمدينين واحد مزينه كيقار اجليذ كوم زربي شو غادي نداكي اجليذ قلت فاهم راه فهمتي محمد يمزاين انت فاكر الحقا كيني ثورا الور داكور اغومون وي تساقي ثورا صافي دي لا ريبونس نربح بالطاهر سي قردا غومو ذا كي ديجبد ثورا ايوا شو دينا دالي داير ثما دي نغال توجور الجون ماري دالي زعما نكونو هورنا لا بيوغرافي ان شاء الله اوجين دو فوكوس ناتس مي لا بيوغرافي جون ماري دالي اللي قدرنا ندير فلاس ان سيد ديكر بيسك نتاينا ذي لو فون دوكيومونتير بربر اف دي بي الى ذي الاربعه نثيرات ذي نكت في ليغليز صافي مشاكلني يخدم يثدي بورتان واش تيخدمن واش يخدم الديكسيونير كيدي مزداغن دينا اما كنا كاينين ثيون يديكوفريد اونري لوت يديكوفريد في فينا يديكوفريد امكان ياك دي مزداغن ثني تساوين سان توجور دي غيد قرناس لي ريبيتيتور قرناس لي ترادكتور قرناس لي زانتربريت ترجمان ذويذنا هذيك شميون دارو مين غدا عربي سنت ثمازيغ داكي ما كان ولا زعما ابن خلدون ميسو يلذون ذي تغزوث يفرندا ذي تيارت جيون يفري اكني زعما ذي نيغوري لو بريليغومان المقدمه تزوارت يميرني ابن خلدوني واش في يورس تعرفت ابيلي دو مدار
سانت اوغوست واش يورين سلاتان اي بورتون لونفيرونمون كي الوقت زرم لارابيزاسيون من تبدا خاطي تبدا من المكان ابارتي دو 62 وقبل تفرقه اوغا هاكا داير ولا مثلا كواس ميديفال الحراك الزولا كويلي حراكيست ام كيسقارن داكي ميقال لا ثيرابي دو شوك سيكوال ام تجراولا ام لا ريفوليسيون الكونديسيون ليتر هومان تستبدل لو كومبورتمون تستبدل ثموغلي ثمره فلاس مولاش هادي نير ولاش هادي روح ليكستينكسيون ماسيف اتسانا ملي تبدو لارابيزاسيون ما سلا ثورا اتسانا ماشي حالا كيكسل حالا كونوي لا فاكي سقارا ثورا مام درابوي مازيغن ولا شتوك تنقول يا كينا مولاش تمازيغت فاشان نلحو ماشي لا ديموكراسي بلا تمازيغت ما قال لا مودرنيتي بلا تمازيغت اجليل هذاك غادي نتزرفي تناض شو ارثلو فيه ماش غادي نظام محمد صافي داك شو ديورا جون ماري دالي تاكوي يسوها من ما كاين ولدي تندافع تمازيغت تروح رومي غاشو يورا بوكا يفهم تمازيغت ينس تلقى قناص لاليناسيون مولتي ديمونسيونيل موقل ذاكي إجولال نتسيا وقيت ذاين يورا دالي دايور لي يموت 66 راه ياكلني وزا مي يهدر اسكو ساين فيديو مي يهدر تماز تافل تو بورتا كروار كيهدريت دايور السنه كي زرام مثلا ثمورت فرنسا لا ديكلاسيفي لي زارشيف l'archive ça fait quoi c'est médication depuis 1830 elle a mis 1870 c'est l'histoire d'archives il a l'archive avec تاقي pour raison d'état 50 سنه 70 لا كرا مي بون خاصو قبل l'archive دي اكسون-بروفونس عندك هنا كثوره دي بارين لا 31 مكان لي جورناليست ويدي تنادين قمزروي نا ويدي تنادين في لاسلانسن لاربر جينيالوجيك سي ان اوتوريزاسيون ثورا ان تفض سيرتينمون يفون لي نوميريزي تجفض كلش هفي غير يدني اولا كي ثورا لارشيف كرادين اتفض هذيك الشي تواخد من باش يخميون اسك لوبجيكتيف نستموسين لوبجيكتيف نس لا كولونيزاسيون اتفكر فيك تيجي يجولال انتسيا لو با دو مور امشي سقرن ثم بودا ولم افصل ثاوش نسميس نزدك شريف حماني يفصل يفنان افصل شريف حماني كي نعلم افصل الصور الحيض اغرف الا يجر يخامن ما ديني الصور نتقنص اغرف صافي داكيا في زملاء كي يقار فاس لو با دو مور فاس لا بورت داكور صافي تساسيه باسكو 3 سيا اومودين 3 سيا تسليت 3 سيا تقابلن ذا مكان اوزطا هذ جنت ايجولال في ديني تسلغنت سلجير لا شو ماشي سلجير ستومليتي سلغنت elles laisseront la surface inférieure du mur pour la crépir à la chaux. إيوا شو لا شو جاني كان بدا ما تيجوه فلا صافي فوكيتيد ثجلال بوتيت كوفرتور غير تريد ديفان ما قلا ثجلال تاكي بوتيت كوفرتور تادولي جلال تنحفظ ذاكي وجينا هناك شكرا راه في لي كومونتير كي تلقى في بوبليكاسيون كان قيض لي ما تزيد انا كي قرات فرنسيس تقبايلي ثم ديام بيولوجيست سميس ام سنودير ام داكلي ودا مسنودير اي تيتفاك غير بيولوجيست ام سنودير ارشيتكت ام سكاد ميدسان ام جاي افوكاتو ارنو تديه افوكا بيسك لي زرفان ام زرفان اوتور ام سكار مو قلت لوتور وين يتسارون انا وين نهضر نخدم كذا مسكار ماشي سكار تيلا بولونجي اكواش الكوشه شو كاسامو ترك كوردوني ذا خراز خرزيت وقيت تبان اماكن ولا قبايليت لي برير امدليس هاد سان ثلاثه كيما تقال لا ستاندارديزاسيون لاميناجمون امر بدراني
تفقد تمسلايت النظام سي نوتر لونغ تاكي ماشي تقبيل ماشي تمازيغ ميم لي راجل دو ديريفاسيون اما تشاكيل باسكو ما قلت تمازيغ وتنسى على نكوني ولا شي تيزين سقسي فلاسي في كايث سقسي فلاسي بومرداس طيف البرج سقسي ثم ويدي تنادينا باسكو لا فري ريشيرش سيانتيفيك suivant la méthodologie scientifique أتخمض l'échantillonnage un travail du terrain سورة ويدي يخدم لك وتفض دكتور بروفيسور إلى عمري في أرفرا يخدم أنا دينس سي دو لا ريشيرش ليفريسك يتصطفد في كتابين هضرات فلاسفة اللي دان إلا أغردا الخلا غردا بخام إلا لو را دو لابوراتوار إلا لو را دو بيبليوتيك أنواع ثويض أي غرة تختار أنت إيه قلنا الراد دو لابوراتوار ماذا أشرى ضينا كي دينو الفن تجرب أنت في طباث ما في غرداين باسكو أنا إذا من رايك سمو غرداي قرب أرومذان أموك سم جيلف لي كروموزوم قربن أفيني تنجربن ما قلا ان فاكسان يفغى فو غردا يفغى في يلف يقرب أرومذان صافي مي ان راد دو بيبليوتيك هذه تشارو قرويس ثق فيت ولي زمير راه اكتي يسدو امشي كنا كوا علي غادي نسعدي ثاوش انقار ثيذت ساعه انفاس صافي تقار 53 رفض كرا نتوغاش انقار ثيذت انت تخمم غنتا نسعدي اجراف سعدي تسنثني اجراف باند خوفريد اكني قارن إيريفيين أكو ذي ترقيين وتنطقنا راه حا ترقي ما كينا حوسين كينا خوسين خوفريد خاتشير وزنا خاتشي خاتين أثيثورا فاقيت سادات وغاشاكي ديجا بوكنا هذه السليونة مكي تسونطاقنت وانسلي أنا سيد لابال ميوزيك هاكي مدني غير اللي مناون مقلا إلا واش تواخذ من إلا ستيل لا ميوزيك كابيل مي لا واش يدي فانن أم يكني دا عاود يغسن وسبوي 54 الشغل تشجع ذاك عامر شكون قاعد على كرويا كيم الور جون ماري دالي بيي فرانس لونغ فرونسي سكس ماسكولين نيسونس يلول 21 نوفمبر 1909 يموت وي عاش ثلاثة غشت اوت 1972 زرير الشكر ذاكي بيسكي هضرت في لاسيون غريد امكيس قارنت ولا مثلا دي باري 8 سلم شاكر en 1966 سي 15 هضرت يواتي داكاكي يروح زران تيدينا الى 4 ثيرات صافاس كيقيم دينا نغ يغالي فغا بيسك فادا لي بيي نوار نغوي ديكور ولا كو ابري لانديبوندونس بيسك نسيقيم صافي زمحل مي شوكو ماشي داكي يجموثي اونكور في النادي نوت بير بلون écrivit sur la Kabylie. Autre forme du nom, François Dalé. D'accord. 1979. Oui, oui, oui. عندها تدير في الثقينة. هكا تنمرت عمر بدراني. اش غادي يغدرنا سفيان. الور تمدينت ماذا اسم اكين لي جليل ذا مسلاي أقفور دي تعرفت ثلايوث انت مطوث ذو مزروي بعرفني سميس الجليلة المعنس وين يسعن لهيفا وي الجليل لما قرنك لو ديو الله يسعى 99 قسمة ونغ 100 يرسن وقينا فاقي شكرا لراسينا كي ماشي تقبيليت اشو نظن تنميرت ثم قرانت اجليل هكا شكرا هي العماس يثيرني اكي ثم زواروث الور ذاك تفكر لا بوبليكاسيون ديوران شافن زيدان سقسي ماني كخراز اي غير ماتشي ذا غراز يغرزيت يسنتا تيسينيت
أتثغشته أجراف باند خوفريد تجميلت عبد الكريم الخطابي كريم الخطابي أكد معتوب لوناس أتسنغورون خوفريد العبد كريم أضمر يمشادن خوفريدنا المعطوب الولاس أضمر غيم غناسن خوفريد اليوم بيا ضيوطن خوفريد المسين يساغ أضمر غيم زيغان خوفريد العبد كريم أضمر يمشادن خوفريدنا المعطوب الولاس أضمر غيم غناسن خوفريد اليوم بيا ضيوطن خوفريد المسين يساغ أضمر غيم زيغان هيا أضمر غيم زيغان هيا أضمر غيم زيغان الناس نفسهم الناس مجوع دوزيم غنغ دوزيم ونحدي جاشكم من درع ما خوالو النغي غاتسيري من المدفع الشيطان تعيش فين وزر كامل يتباع السوار خارب من داك سيتو قيعن شي تعيش نار بعرقة نقطعن ايش توسقاط مبدو فني باقوعن لا والو نيش ظهري مين ضايد قام متقام ضايد ريك داكم لا حبوت كيما انا غفوري بندوم نغات نسيري اللي خساكم وريري اي مشوفنا مطعاس خطا موثينو واسقا غعساس قوتي ماشعووني حارين وفوناسي جانا نشين للدار بضانت مانطا مريرا يفتا فتا فقطع نوضا ماشي عن زما عن فتا الصغر يكون سفنج مع ريدا شكمارا الموت سواد مشينا بالحاطة قوتي شكامل تبعنا نغربدا مرض ويشكم دابا دوغني شبعدا خوفريد العبد كريم أضمر يمشادن خوفريدنا المعطوب الولاس أضمر غيم غناسن خوفريد اليوم بيا ضيوطن خوفريد المسين يساغ أضمر غيم زيغان هيا أضمر غيم زيغان هيا أضمر غيم زيغان أقرب قداموني تنمر غيم زيغان أقرب مراغي حمرد ذغزا والجو غادي سبت أريد الغدا مني جاغني جن غدا راغي تبراتي مرة يني الدارن ضسقي مرة يني السكنن بطغيا ويل المرة يني موتن خضمات السزوان سيدا من الرجدون لقي تزن لقي خسرانا دد حامران أدهد من مرة من بلان يا عداوان يا يمزيغان. ذا سنصفقد دي راديو تسنات لو ندى نسلي رسال. أنا متقدم فاطمة بن شعلال سلام الخير في اللون مرة 5 المكسين 3 مجراح يدخل في الاكسيدان بوفريدي ديلان الثمديس كيف على 5 ونص نتمديس زي صغيوان شونش الولاية بسكرة لون مثل مدوحاسي وسنة كروس ديون وكاميون مزيين دو قبريدة غناويس 31 يتشدون بسكرة غرباتنا على حساب بس لك ان الولاية ان بسكرة وديما غالبين يشدن على الاكسيدات إبردان 48 ساعة كي كان سين الكورة 11 المكسين يدخل فنت 400 يدخل فنت وطاس الاكسيدات ديالان نقطاسنا الولايات نتمورس في 409 يدخل فنت دارني 409 مجرح السلوين مالي بان نداوي بضد إضلي ثمديس غاد لتزايد جوس نترزا وخدم التيمات رايلين تاكوني تدغاي ومسلاي في المخلطات غير سنات مورا التاويلات راير نون دوك سجهد المخلطات كيا سلوية عبد المجيد تبون
هذه قبل يمثل لينس المالي ويتعقلنا المسلايين غاف تصل الأمور يشدنا على المخطط يرسنت مورا وغاف لو فق لهنا المصالحة غثاغ النوسي ديال هذا كيان ديال الجزائر. انا غنفهم من عبد العزيز جراد يزكاد يطليس المنداد يبدون السرابس لا سيرتيفيكاسيون ياكلو سنيان الصنف الالكترونيك المند ونع القديش الاداره ذو نع ذو سقمين السرس يخفف غاف الجزائريين ويلمند نلفوط غاف النواب وسقاموا غرفان لا يعني تسوراجون يوصل 12 جوان يسدون يتعقنا ديالي وعوضنا تموغلي غير 16 23 مغرس دي الجريدات نلفوط دي مرة سيغيوانين نتموس المند بواس غناوي مع دار يدس مزقان يس ياكد واس 14 مغرس انا غلفت المعاونه ثغنا وسياكد وشول تتمطوط كوثر كليكو تعاودت وكد اضليس سطيف باللي غاغلي في نس يا كان ذوك عاودنا تمغلي القانون اي معذار اي ديفون دوك 2009 وذا كان يلاد وعقن كي وسنت سقاموت على ديالهون سوياكي السفور البطاطاسي المخازن البطاطاس وخزنان يتكمل يظل ذغنيان 14 الولايات تاعنا ثمثالت ولبغي معلوم ذا سركز السومه ينس دي الاسواق على حساب البيان دي السفور وغليف نتفلاح يظل عندك فون الشدان الصحراء ومالو الحرس اللي يخدم المروك في مزاغي صحراويين السيفيل يقلان ذهيان القوكال الصحراويه عدا سيلاس وياكين سيجمير ديوغال الطراز يتواصل لحنا سنة 13 نوفمبر على حساب يون الرافو اللي دسوفراني صحراويين وني السوسرين سي لا كخوا روش تاقي غلانت تخدم الواجب ناس دوك حدو امزاغي صحراويين دي ثلثكيا الطراز جاون لهنا الخير إذا أمجاز أرثوفاث راديو تسناف تيجي رازدار أكسر ذا ساونا في يديس في فوسا في الظلماض إني لا قيلل أذا اللي تزيهوا ثورغتني ريغمان ستيرا قيثران يورانا في يريد قيفران أزرت مازغتي في نغس تزارت في نغ بوزال
يبغى ذي يزور يرقيق وين يبغى ذي سيم يلقيق وزري غير مكاس كمبلا نغاز دانو صغوري وين يبغى ذي يسين يفغي مغثي مورا وين يبغى ذي يدير يضبر قرويس كرا ذي نسلقيسيس وين يزدبوي يون ميزمر يون ذي غنيز قرثي ليسا تتشا وتتشارع يكارو ريكيرارا غار ثاروضا تيديرض يكثو درث القرايا غارو ما تتشض ما ترزد قرويا كتنوض السكوري ما ثرني تصنض تواسنض ذو فيرث وغالض أكن تروى ثلويث ثو سنة ثموسني تيذت سيني تسنادين تيتسيفرن تمسفرا يسفرا ثقيمة دروذ مبومذان مازال ذي سيدام من نغفغن داين كرا نرفثي دارو مزورا غير غرس نوفا ذاين مقين أين دنانا ذي القراية كتابيني سارقا ثيكلي ور نزرين أبريدانا وإذا كسر ذا ساون دغا نقيم دين ثيق النوزين السن كرا ذي السنت نغاين دين ويرنا ثيك ولا سهلن تيوني ستنزات السن تكلوف ويارا أمورا مقران ذي السنت يني داك نلانت قارن تنتي مزورا يقوردان ذي سورار ذي سمرار أم ثموشوها أم ثمسفرا يني ديوثن السنت ذي سوين السنت شانت سوانت سيوين زانك فغنا فوس بومذان أفوس وسر ذو مقران يكفلاسني تعداينت أم غارويس نغراثن تيسنيثنت في قرانيني مقرانا ماتشي كيما لقاقن سوا ما تعدى فلاس يبا سافيون أدي سكري أوال أديني ميونو فريد كانت تعدى يافوشن ويسنا يغر نغمي شفو يوم ذانك نغاكن النظام فلاس تعداين تذفير خاص قارو يسيت شور مازال خاص ديك سنتي تقالا يرنو ذا كيتسي تسين ذا مقنين ذا تسوقنا بالن تسايواس تباسا وفي غاسا بريد وستوفيغ نيقا تبغي غاتيوزيل ذاين كان ما فلي ما فلاون كري مسلايني وقمن يسعى نوذم ماشي دغا توث ديض اين يسعى نازل اين مقين ماشي ذا زوزر الزيغن ماشي ذا سهلا ذا مضاركل مي تبدي الثيرة بذا ثلوفة يفيث وين يسرسني ميرو القاعة مي تبدي الثيمنا بذا ثيلا يفيث ويسوس من يقوغم من زم مقمم أنسياد كثيرة ما توارزني فاسن أرنو يزميثن أنفاسن تضصنت ثورة ياكن كون يبوي ذكرا تسافرارا أسي يشفى ناسا إني دامزون داسا يوني الناس ماشي ذو تشي يكسو زورن ويضير ياسي دينا ياس تسيدت ظلازيك تربينا كسومي دي تساكن ثاسمث دغا كواسنا راسا ياناسا ساير أغلان أسيار ثمورا أسيري بردان جورني مونديال دو لوبيزيتي زيك تساوان تورا ذا طام بسنيجر أذكر ذا طان ماشي فوسيسي ثلا ماشي لبغي يون أشي دواس تورا تسازل ذا حبر ذورفان ذا الشغل ذنبي ولا ذا صحندار ولا ورزريغ مغلين دقيون واسن غير ندفيرس أسبانو زور دنيا غور دنيا فلاس كرا نكور نسينا بريد تمزقيدا يثالات الموت تيزي نغي شيكاون مديا أرنو ديه غرسن أصورا غماض من المكان وسقاس 2016 أسي قواردان يوضنني ثنتيوغن ذي ثاسا خاص دي السنثيساس ماتشي ذكرا سيني تسكني ذا منا كنا ذي زديكن هذي يزور وذي زمريون وذي يديركن يولم أذغا غيرقيين زيني قنار ثاسا أم كاكني ثورا ويرنا كون وزراغ ثيقون تارق نتارا وين يبغانا ذي جرف ثاسا ينسى عندنا ننسى شوك غا ماكني خوصي ذكرا أسندي ظن تنصقم Journée internationale de la radio et de la télévision en faveur des enfants. La radio et télévision, le hanti guardan la wissen. Yisi dhahun, yisi tissinen. Ashut safna rgharsen, ashut safna ra. Afu gharvaz, afi rabbi, mila kra darnunt. Ou yerna init thagizikni machi thura. Kra dinit si ybeddel, thura inu lfadwain النظام. Ou yerna di seqsiwni guardan di wala shi txemmimen. Sgusgwas balfut 1994. اليونيسف تساوى واهلني والمني قردان هي الوان اللي حسب تمسلايتيس اللي حسب تمورثيس السان قالوا تسايواس ثاقي وري بوريري ماني غثي دور ديرني دي سكرا جور دو لامبرو النارينك دافخينك سلكيت ستورا
تزات مغيثوغ تيجمات سيم تجوجي تامورت يروان تمسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازرت كرزني مزورة ستوارسا ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث ثمن سيوين أرزاس كان شي طوحة لي لا ميوزيكا كيم أكامبار أدنا ويثيرني ننقش أنا نقش طوح تمازيغث بوذغا بوزال لا تمازيغث بوفال تمازيغث بوفال سوفوس تشنشلط سومير تمازيغث بوزال تمازيغث بوذغا داير نقريت شحال ذا فريد نتسلسل سيد نتعاود سيد أي غالي مازيغن وران فينا غا في زرا غا في فلاظن في ضغاغن ماشي غفاين يظن إما دنو غالستمو غلي النظام لي زيجيبسيان إي مصريين ورانا في لو بابيروس زرام لو بابيي داير ميم لو تيرماكي بابيي كيد سي لو بابيروس لو بابيروس سي اون بلانت ذي مغين تيديرن ذو كوامان سيديني دخلمن لي بارشامان المخطوطات تافتارن سوا شو تسارون تزوارا يمكنني لو كانت تسموقر ذاك وسنجي ولا غير فيديو اثمثني موها تلاوين لان افاقيد قرات ولا ما قلنا يمزورا وذي قيت سنين كوف تمازيغ سنة تمازيغ ما تقرا قرناسن لي زوريونتاليست بيسكو كوني ميد فرنسا غيستعمرن تمازيغ قارنت دي لوريون سينيد كتيكتي بلي تمازيغ سي اون لونغ كاميتو سيميتيك لا لونغ اندو اوروبيان ماشي تمسليت نتفركا سي با اون لونغ افريكان يعني ثاقي سوا غنغ يغتسبابن وما كتي مسلاينا كون يظن لاوسا لبومبارا اسميس تمسليت لتشاديك لنوبيا تيكتي مسلايين نتفركا هي فاقي تقرا في كوالي واني ماشي قرمة غريض القراية ماشي تكتابين ان سيرتان اج صحاب صداك القراية تكتابيناكم غير القراية دي تنزي دايما مسنستاقي وذي يتسارون avec le plaisir de lire et le plaisir d'écrire. Mais تغرد خيلا دايرو زعما تفاق دامير ومتغرد خيلا. Mais à un certain moment, t'es quoi là تغرد des critiques, des études. ياسمين خضراء يسوفورد في كتابنا من لي بتي بان. c'est باولو كويلو. أنواني ظن صافي في زملاء فينا الذي غن يثلث قذقي أفخار ثلا يتزرفيت قناسن لي سيمبول ناس مسكي لو تيرميني دي لانغ فرونسيز لي موتيف
بربر تيران دا ولا يون يفكا دي غاستقسي دون زين ايتود إني استلمت ولم ثيران تمازيغت أمشي كعلي الصوت يتسالي تصبون هذه تفهم كنيس ثيران إني كما كن ثيران تساليد قادر على الصوت ساليد كلا ميوزيك إيه الانترفيرونس كني قال لي يوتيوبر كني يقال حمزة بركان مي قال الصوت نوع قايد هذا صافي في زملاء إمازيغن يعني توجور تلاوين يمدوا الدراسة يترقين تيترقيين ولا غادي نايا ونسان انثروبولوج يهدر تترقيت أو كني ثورة فينا كيورانا كافاتا صافي ترقيين مالك حاشيد تهدر تترقيت شحال زريق يعني وذي يتسيدين القبايلنا وذي يخدم ديننا سيو ما تبغيض شو كنا فاقي ميكي قرا امر بدراني لا ستاندارديزاسيون زاد سابو سني تسداويت ستروميتي صغار نسقسي غين الماذن قرناك ثيره لا جرامار تجرم تستروميت ناس ما تسعم دي موديول القرايه كاس تمازيغ يسلم ماذن كامل ستروميتي صغار زرم لو كان زرم كيدي فايون بلاش تقصير ناس إن لماذا يوم يروح هذا يغر يختار تمازيغ تبغى يغير تمازيغ تمي الحقر ديالنا لان لي كوليكتيف ايتيديون تاع لان تسوثر تبغيض ابري ناس يمكن سارونج تو الموند تفغا كوا في مدن بغا تاروميس بيسك تروميتيك سوفوغن تمازيغ تاعكي ما قلات سينا تغريض من غير الشونتاج ديالهم داي زونسينيون هكا إنك داير تيكوال تسقسيض ولا نكري الماذن هادي سقسي الشيخ سيني ويتسقسي يا فياكينا اي بورتون دي تسداويت لو كان بريمير سوام يعني لا كوريوزيتي عندها تسيلي ريغوردان يومي مقار اتسنتورا ندون ديني تمازيغ كوي من هدرا كاكي ذا سراي une conférence, c'est un monologue, c'est un soliloque à la Kat Biassine. On a des Imanis avec art et manière. On peut débattre de tout. Le coin d'ailleurs Giwen, je me radis. Mais Tamazirt, d'ailleurs Medden, d'ailleurs Tmourth, c'est la snack Medden. Snul Fadkira. أم ثوري من تنادي يسداوي شو ثقارم شو تصغارم تا مامريت مامري لو كان ادي يوغال ادي كرقز كانس ادي سوغ ولو قبل رايا كينا موقل الثيره يمد هضر زقلي في لي بيوغراف زرم بلي ونسعانا نكوني تقرا يتمازغا لا اون كابيلي اوكان بيوغراف تاكاوات سيدنا دي ليسن سيلفي اركون سميتو راه ادليس داي ولا غسنا كيم un hommage, une conférence, un des مسلاي اسمه le grand sociologue Aïssa Qadri Abdarzak Dourari puisqu'il était son directeur de recherche et c'est Dawit en Paris 8 انت يخدم l'islamologie comparée انت ذفاس سيلفي أركون تمطوث تمزواروث puisque انت مظل au Maroc انتو تورير سميمون جيوث انت درت انت مولود معمرين يراسن اشري سكواسن داير في ميد هضر غف جماري دالي فينالمون الي مزي بارابوا لوقتيس مولود معمرين يلول en 1917 اركون يلول en 1926 la même année de naissance que ايت حمد صافي شحال يراسن 9 سنين يوني غير وهران تعرف يوني غير ثاروميث ذاك في مولد مامري يون جامي غير اون بيوغرافي فلاس امكي ديكر امكي ميم فرعون بون قانا كي ميتساو لي رومون لو رومون توجور سي رومون اوتوبيوغرافيك مثلا رومون يسخدم لو جون يسخدم لا تروازيام بيرسون دو سينغوليي
toujours d'Imanis. Il est trahi par ses propres pensées, ses propres écrits. Moulid Maamrin, Moulid Pharaon, la trilogie, Fils du pauvre, Messie Lille, la terre et le sang, Khaldi Damen, les chemins qui montent, Diouana fi Manisidi Haddardina. Dina, jour de Kabylie, Tina dernier, Youmi Mqar. D'ailleurs, les jmad, Amenta, Amli Amro, Chitou. استمازيغ ستروميتي تسالوني في تمازيغ كينيوني خدمه في مازيغ بغات تخدم في مازيغ مسلاين ارو فلاس مازال ليبوكيني ابيلي دو مدار سانت اوغستين ابن خلدون توجور ستلايت تبرانيت اقلا مازال غديس نستلق مسلايت انا روست مسلايت لنا ستفينا ستراين نظام سي لي زيكريتور les écritures divines, sacrées, ou la Tzamazir, c'est une écriture sacrée, le Kwan Atsural Al-Tiditz. Il va se remanier. Aklar Xugwasan, Académie Berber, 67. C'est vrai, on découvre des choses, l'Internet, c'est tout un monde. Google, Kwan Match Mark Zuckerberg, avec Facebook, Ismail Nokoumedin, Ismail Nimaziran, Awakin Dikrein, tu vas dire, Google. Puisque Google, c'est la mémoire du monde. Même le Kraya, c'est de la coude. Oui, c'est qu'il y a la connaissance. On va directeur Google, qui est de la méthodologie. Sur le proverbe japonais. Qui est d'un kias gla l'hout, qui est asnar, tu sais qu'il y a l'hout. Qui n'est pas qu'il y a bon, c'est ce qu'on appelle l'assistana. D'ailleurs, c'est le système de bourrage de crâne. Cheikh Mamid Sidawith, l'a dicté les polycopes. Cheikh Ntiditz, oui, Qanet Sidawith. قناس سيستم دو لي زيكزامان تا قناس ني كيادن زعما ميم با سيكول رابولوجيك هي ليكزامان دو كياد يكياد امس لا يكون سعرا لو فيرب ام يموغ صافي امس لا يموثن فما زيغ تسعاكو لو شان ليكسيكال لو شان سيمانتيك قناس لا دوكيومونطاسيون بيرميس لو كتبنا ميم لو سيستيم امريكان هيدي فينا اون سيري دو ريبونس وي نو انت ما تفهم دغا ما قلا تريبوندي دافت مزواروث ماشي تينا او بيف باسكو ما تفهم الطنط اللي قادر ريبوندك فلاس جوست داكيز محل وي داكي نو ما قلا تريبوندي فيوث وي عند الا قادر ريبوندي نو صافي مزوات وتسفهم دارا اشو نظن الشيخ يتسداويت مازال كيتعسس لي كاميرا فكداس تقصي دي كيستيون دانتيليجونس فكاس لا ميثودولوجي فكاس مي واش لا في ديكزام تي والو خام الناس تدارت كامل خامل كامل ريبوندي دا في ليكزاما ياكينا مين تا دي فيق يزرا النيفو ديتوديوني كيما سقارن ليفالواسيون كونتيني سي با اون ايفالواسيون سوماتيف ما نهضر في لا بيداغوجي علي مازال الانترفيرونس كان سيتسكا قوم يكرو كي يقربن الفوليوم دو كاسك سنقص نولي نغ هكا الماتيريال كاع اتفضل قديم الى قضي عاود حتى يظل التابورت يكتر انا ساقي الماتيريال يقدسونين هذا يقلان عيد في كثمورث نخدم سويني لان مكيس قرنا كي ثوره مثلا يثدو كنيوفا وانت زونا اسالون بوذفل هي صافي ثورة توجد وغلغ اريترقيين نكوني بغا تمازيغ اتي مسلاي اما ذي فرانيين قناس لي بيربيريزون ان بيربيريزون دارو ميدا كينيزي ظلماني ونتسنادين في تمازيغ قد يسين تمسلايتني هي زقلي مي تمسلاي ثورة في الارشيف شوف غادي نازقلي مقرا ادفرونت خاطر ما دي الارشيف ماشي كان لي دوكيومون دي تفتسارن لانت لي فيديو لانت لي زوديو تصدي صوت كيون امشي يتمسلاي دار قال ميدان 27 يماتنا اجراف يا امشي الدنيا ثورة ولا كي تجميلت نخدم اسمكتي كريم خطابي سنمت انت مورت ايريثيا الى ذي ملي لا يصار اسبانيولي ثيتو فاكي والدنيا يونا ذي السن لا بيوغرافي ما تبلو الناس بدون ناس خذ لا بيوغرافي ناس
خير اللي يقول فلاس بون بيسك شفنا ناس دخيل لا سوي المزيان انتورا وثن السينارا خير لا يكتوارون دايور افاياكي الي بي نشحال توالي مترفاد شكر الى يدير يتوسن ذاك لي شونتور الى دير ماتو بلوناس الا ماتو بلوناس على ديمونسيوني بلوس كو شونتور باسكو ميم فهمت سنتينس يموت لي زارم على ما مي بون تيجي ثورا يون ما كنا ريت سارو في غير ندير لا بيوغرافي يولي دي لوبجيكتيف اديناني لان شي كان دايني فران ساكي ثورا ما قيت سداويت زيك ارثر مازال نبدا نسوثون تماسيغ يسداويت صار تما عمريت ضم لا جرامير خي اللي قوران يمازيغ القبايل بون بون هذا في القبايل في القبايل وما 80 شحال دنقار ايرو سمانا لو برينتون كابيل يسمى لو برينتون بربر لا ديمونسيون كي بربر كرامي سو مازيغ توجور ثلا ذاكي ويدي يفغن هانتوالي لي فيديو ذي كندا ذي مقلي اكو ديري فين غادي يوهم سي تمسليتنا كيف كيف وذ يلحون يتفواياجين زي يعني لا رابور زرم كيرانا نقول الماروك لو كانوا غير الصح بون اترافير لوندالوزي اثوندلوس إم وحيد أنا كيسين قال مولود مامري لي زالموعاد نغ لي زالمورافيد بيسك نغ لي حفصيد سي تونس الرويوم دو كوكو سند قناصة تونسي هذو الاثنين كساولن إلي تورك بور لا بروتيكسيون ميال إيطاليانيين ميال ذي إسبانيوليين صافي الرابور أكد الوست أما لون تمازغا أي غير يجهد إذا جيت ولا يون يمين كيسي قالوا الناس أعظو من الشرق غير مصريين يصود سي الشرق أعظو دي صودن سي الشرق بونسي لارابيزاسيون ذا شو دي قصد ما كرا دي نقصي فيد دايورا تفضي مازيغن أرثمو مالون إلا خيلا أكو دي دورار ديغن غارنغ دايور ثاني تنتيوارن ما كيقان يون دايث الحا ما كن زيك نترجع السفيقي ونجاميني غتيدي يون ما كزامي مازيغن يتمورثن سن يسون مينوريتير الأقلية يقارن أبري فادو ذلي سني الخليط 80% 80% عربا البقية خليط من الأتراك الأمازيغ ما شو ذليس ما قال كتريماني بريمار لو مويان الكوليج عندي لو ذليس نتساوى معايا إمازيغ ثمورثن سن ماجوريتير 100% كواس ميدي فار لو جيني جينيتيك لاناليز أدياني دامن ذي مازيغ ناكو 80% إلا إذا من 11% لي إيطاليان تسيني تيكون 14% لا بريسك إليبيريك ثم بودا ما دير ثم بودا الإسباني طايفة ألو نتيجلان دينا سيفي إشبيليا غرونات غرناطة لي غروند فيلي لاندينا ألو لا لومبرا ظلم ميم ليزبون ميم بورتوغال تنزقدر ثم بودا تقرب على ميديتيران بون تنجيها لونسيون اتلانتيك مي تقرب ديغن على الماروك افيغ يدني هكاكي يتبانت سلاكي تدويني داكي راديو ناتولي اي نضنا كلهم انكم كوني نتيدير دون لو باسي ميم ثوغاش تيدوين ما كان مدينة راديو في السنة ما كان ذا قديم لا نوستالجي ما قيل لا سيونس إلا تيخميون ستروميت نغ استعرفت تمازيغ ذاك ما كنا ثغال الموزي ورزم هذي خمي ورزمير كيكينا مام رشيد علي يحيى شحال موقف تسير بابا تلفزيون يهدر ستروميت بوتون تقبيلي تكبيلي تا لا كريزونتي بربر اون 49 الناس هضر تقبيليت نيسو زعما غاديني غتخمغ ما كاين لانت الحوايج زعما انت ديال الناس تقبيليت فايقي دقارغ عبان رمضان يموت نغات 57
جوست وقيلا بري لو كونغري دو لا سومام اكتوبر افايغور بغا الزرق لا ام كيهدر ولا من فيديو العربي بالمهيدي ثلان داك يطفن داك يديزمومي ميول ما كاسلم كيهدر نكريم بالقاسم من ساعات نتاكو انا نظن سكو بان رمضان كومام l'architecte de la révolution l'architecte du congrès de la Sommam هذه توكل خذ يروح كان كاي هذه دوق مزو ارتيتوان في الحاجه نتا دايره يثغراس في من الدنيا ميم لي بيوغراف لا مثغر من بيوغراف في بن رمضان الا مثغر من بيوغرافي في امكيس قارن مولود مامرين بون يخدم الانترفيو فلوف خدمت امكيس قارن ثورة ونا بولخو طاهر اثان ثورة لي كرون تيكريفا ثان مرتالي طاهر جاو تخدم اسمي يخدم الكونغرس اسمي ديوغال الكولوك نيدي وجدة يخدم السيونا كنيدا مروكي انترفيو سميس لا ريفيو اودها لنا اسمي ساكني تنتلا سور انترنت موقل مولود مامرين يلول en 1917 من مي بديت هذا في تمازيغت اي غير لي زاني 60 وين دنيا لا ديرنيير فوا Gabriel Camps il est remplacé à la tête du CRAP وين يقول par la suite c'est un organisme de préhistoire d'anthropologie CNRPH يشوف هادو نقال نثارو ميتو كلش اي غير مين حسبه خدمه كي لي كالكول في غير يلحق 50 سنه يجي بديت ندا في مازيغ اي غير ماشي تزواله اي بورتون لا نتيغري لا فاك سونترال ثلاث مازيغ تيسيزي لو بروفي دو لونغ كابيل بروفي دو لونغ بربر ميم اموال كموال اللي خدمنا سي ماشي تقبالي تاي غير نتمازيغ كامل نتازيغن اون 57 اسمي فاطمورت يروح للكوليج دازرو البروبليم قال لي سي لو تكنيسيان الناس يروح غير يريقلي البروبليم كي سينو ازنزنا كينا ماشي ذي الخدمه هم كاين اي ساليت تفتح لا ميوزيك هذه قاعد أي نسعد علي ثغشت السينيا في ديريك لو بروبليم كي عداني باسمو قرادي وتتلم زين تتنادي وتيال انت مركنتي عداني باسمو قرادي ونين مزاين يتنادي لا تسرو لنسيد مرثاي عداني باسمو قرادي ونضم على مسكين يتبان لا تبغى فوق ميت بدادك وذاسي وثت مغار دار فحيس يبنى في ثلوث براويس دار فحيس يبنى في ثلوث براويس ألف حيس يبنى في ثلوث براويس الدوكانك ندن ومان ما تنوي ذلول الفلاح والفاني في السيل دوكانك ندن ومان ما تنوي أسوالك إذا سافري ماني سيدك
سامنا في فلوك في وكن رولانا كنسي لافريك عطاندي باسمو قراضي ونفلان فو فريزي يتصمم وفو صبي وفضويا ذاك نسينا دل والناس لا سفسي للكيفي ظل في قيس لا سفسي وانا الكيفي ظل في قيس لا سفسي وانا الكيفي ظل في قيس توكالك ليك الومان ما في وين دلونا الفلاك والفان ليك السيد توكالك ليك الومان ما في وين أصواتك إذا صفري ما نسيت البيت عدادي باسمو قراضي ونو يلي لا يتسرو لا يسودو للكفرين وفضوايا ذي حمال اليسو يضغطيا الويتس الملحوف والسيس عدادي باسمو قراضي ونو مصلو يتنادي وين ريال نور الدينيس عدادي باسمو قراضي ونو سكران يناي أمي ثوار الدنيا يناي أمي ثوار الدنيا ير يضواس ير زيك تسولة ير يضلي ذواسا يثمورث نتمازغ تعرف شكيد نسلا صور تربعث فري هيد فاتي يوتيوب تاجفي سوليرتيت من تنادي صنف اوزاوان لا ميوزيك مودرن ميد قرغا تي كل لو ريبرتوار نساعد كيدي لا شان دو مثلا مدهنون تسوغاشني توجور ايدي تسوغالن هكا هي ثاسو ثا تصدر الوقتيس سي فري كي زوران مدينه نوستالجي نوستالجي وكي خممتهاش نوستالجي قل تربع ثلاث نجرجر مقاروني تيديرن ذي فرا ميس على نوستالجي اسناف ثبورتي وني تيديرني ثمورتي بوركوا صورنا نوستالجي قالك كواكال قالك اي ثمورتي نتسا ثقي تسعة مكيس قرن لاسبي بسيكولوجيك ناضيفا بسيكياتريك فزق لي مدخل على كرونيك نياف la journée internationale de la schizophrénie. C'est quoi la schizophrénie? Le Wes-Wes. C'est une psychose. C'est une manie. Les maniaques. Là, des fois, tu vois, c'est les psychopathes. N'akem aka, de par son comportement, tu écoutes, tu vas comme dan. Qalas darwish, makhloul, qalas amahvoul, ameslouv. أبوها اللي عليه الحاجة النظام أبوها سي ليديو وليد دروشالة فازيتي العقل يسمي أميس قارنا كذا الدرويش ينفعني مانيس يتساري مانيس دابوهال أميني يقارن إيه لان كتقرا خاطي يوكن هذا هادي ليبوك ليزيكابيل قارناك أفوس ورزي مع تغزط سودنيث قارناك أول الحلو راه كيكني طفى السدا ابري سيكي كيقرر انا رز ولا نكنو سي كونتراديكتوار سي دي فيلوزوفي كونتراديكتوار ما ممكن لا بونسي كابل ديجا الي ترافيرسي بار بليزيور كورون هادشي يوث كان ساكا كيني يعني تيد تخاص ليزم قرويك سياكي اسمي صافيت لا امشي سقار أنا ثبان أميتيش أنا كي كوال مثلا كنت أنا سيد إكسبليكي سكي سامبل أيني فانن ما تفهم الطيد ذا رواية ترنوض ذاكو أس ترنوض قلنا كلان ديميتي
لي بسيكوبات سي كوا الودي تبان هذا كاينه شو كون قروي شي ساعه دي زيدي نوار نك جينيرالمون تفضل لي ميتي دو كومونيكاسيون سي كوا لي ميتي دو كومونيكاسيون اتفضل كما ممكن الراديو تلفزيون لي جورناليزم بارلي نا تلفزي دايما كيقال لي ميور جورناليست انت لي جورناليست لا براس اكريت بون جو زرغ رافاير نغمي تخميم يوان c'est-à-dire le métier d'avocat. D'ailleurs, les Américains, il est mal vu. D'ailleurs, tu sais quoi, ils sont avocato. Et bien, les droits civiques. Pourquoi l'école, الصغارية ولا الصغارية تاكل الدروة هذه ديفوندها في مانيس. Pourquoi engager un avocat يغاتف un avocat. D'ailleurs, قال لك ودي القانون مليح يجب ديفوندها في مانيس في حل. الصغارية ولا القانون. صارت كري لان ام الكود لا روت يسن كلش سزكا مي يخدم سياقي ديالنا ديني نول نيسونسي دينيوري لا لوا ما خمد كي يتشك فوكس هنا تمسبمو قال لك باتات تكون فيه مارا ام لا ديموكراسي ما دين لي ريبريزونطون غادي لي زيلو ابي سي ابي وي نا ابي ان نا لو سينا كيما قال لا ديموكراسي ريبريزونتاتيف انت ثم يكتب لا ديموكراسي ديريكت بارتيسيباتيف امثل نخدم نزي كل يوم ديجا وتخلص دارا ما تشني با ان بوليتيك ان بوليتيسيان بروفيسيونيل تخدم ديجا الحق فقلت لك يوني لا مرض طفطف دينا كاين القاعده ثمورت وتخدم دارا تعبر سبيسياليتي كتسوى والو. La politique d'Iran, ce qui d'Iran, il est métier exercé par les psychopathes. Machin qui t'y dit, non, ça ressort de la psychiatrie. هاد نغال أسمازيغ ثني يمدني زقلي حفص غوال في مولود مامري أم كيرو يوري بذرا أنا ذي خلي كيقارن إلى وقتين الكيرا يخدم كوم جورناليست دنغماس يتسالو افيك ان بسودونيم يسميس وقيل قدون مولود بوعكاز يورا ديال ناس يقراو ماروك بيسك لو ليسين تيخدم مثلين او ماروك يقرا كود حسن دو بيسك اميس محمد مامري لي تي لانتوندون سكرتير جينيرال du royaume de Maroc. Ça fait un مشاهدين ثورة. Il avait la chance. Un مولود فرعون يدي كان ميس يجليل سينين يمد تلحق 57 سميس على فيلوزوفي ديال الكوليج دازروم ظلم امازيغ كوم قرنت تواسن ديال المروك دانوا يمزوله الى محمد شفيق انت خدمنا ديكسيونير انت خميس تعرف دوك تمازيغ كاتوم دايلو كتمقمم ولا ثرار خاطر ملي غاس تاريفيت فينا مش تاريفيت خاطر الكوليج دازرو يزقاد ارتما شوك على طلاس معين دي ازيلال دي خنيفرا ارتما بودا تمسليت نسن ما تمغرنا باركون تاريفي تسن تقبيليت افاينين اونفار زرا يمسلاين ني قموال وثن السيناره وثن القراره ما كان ما تشكا شطوح لا ميوزيك عليهم ادفرو هاك لي كومونتير ذوين يتزوزرن اما ولا مقران تمازيغ اما ولا مقران اما ولا تقبايلي اما مقران تقبايليت اما ولا زي كنت شلحيت اكذو ما ولا ايزر فانا تان 46 ايا دورو ضريك عليه نجم جنجن ذاك كيقرا ابو هالي ماشي ابو هال ماشي ابو هال
بون كون قرا بوهل قرا بوهل باركوس اسمه بولارا باركوس بولارا هكا سي لي زيديوس هكا ماشي نغمة ديال ابو هالي ديجا ذا ولد قبايلي ذا ولد مهبل كوس مهفول لا نو ولا مهفول مي ابو هال سي اوتر شوز بون ابو هالي ابو هال هذه يوثيس تاكي تكشم ديال لا جيوغرافي لينغويستيك ديال لا سوسيولوجي لينغويستيك بهلول بهلول وي كيف بهلول ديالنا كي سي لي ديو ناك لي ديو دو فيلاج وين ينفع كذا ابو هالي ينفعني ماني سلام كيتقارنا كني قبايليت صافي ذاكي اش نظن زقلي ديال لا كرونيك انا قارئ في ثاسه ميد في ديال ولا في يزا لا كنت ثاسه زقلي ثاسه لو فوا يصفي اذا من يتيزا ليرا سي كوا لو رول باش كان دانز ماسك سنتيزت هذه عايش سيوث شحال هكا اذا من ذات مثلا ذاك نيون فرق تيزال داير شما زقلي هذا غير مول من دغيس وما دي سولي ارتيد اشو كان تورق لي سولي غير لو مور زقا مدير في الحيط اغراف افسي لو مور اش كاين من دغيس وما دي قرناس ايوا قناس ديغن ونزيز افدار افراد ديال فمدن وثمثنا انتو فيرت هذا افدار نغيس مساكين ثورا وين يتسيلين ذوك وكال فوفريت فوالا الا افصيل صافي في زملاء افصل تمازيغ تعرفت الفاصل الى ذي ويدير ابون ايدير صافي ذا غراف الكدار سي وتر شوز نقاريت اي بورتون ايدير كي غيدا سي اسمي ساكي السيستم ني تمازيغ سيستم دو بانك ايدير باش كتلا سي غروند فيل au Maroc عندها خدم الفيستيفال دي السينما إيسين أورغ أغلاظ وي أغلاظ ذي غنزمة ديال الملك بونك نتسيليم يبنى سيزرا أغراف إلى هو الأغراف أيذول ثاثولت داكور صافي ذواكي دي السم من ثاثولت كوني ساعات ذاك سافر كان الريف نتا الدارث إلا دير سي نون دو فامي ثاثولين صافي فاكيني سي لو مور بورتون كي غدا سي اون بلانت ايوا اونزي زفصيل صافي وكيدا عاود كويزن دي عاود ايدول تضروح غير داكي امشي قارن الران لي ران موقل ران يسكفاس نكون قال تيكزال قناس ديال ثافانت قناس تيكزلت يسكفاس ثافانت تيكزلت ران يكروب دو شامو اسلانكم داكور كنت نقرا في الانترنت اسلكيم تجليت داكور بلوتو داكي سي اوتر شوز لا غين تجليت اي بورتون تما تدير اجليد انت ما تقدر تقضى اوفيمينا ديال تاوثم تدير تجليت نادين تجليت راه ثيفانين هكاكي شير ديولا ومداكلنا ولا هذا كينا ادفدو لي كومونتير هكا دولي يونس تيزيمي تا كيقرا داكي كتقادغ ليكرون ازولك فلاون ناند ثلاثه درت ذي برتغال تمسلين ثمازيغ ثراسا زريغ لاندي توبونيم وي ثنا دي فلاس وي تفضل لو بارلي باسكو زرام لو سود دو ليطالي باليرم سيراكوز شحال بديتي دنقار لا سيسيل ذي البارلي نسن اما ذي السود دو ليسبان كيف دايما من الجيوغرافي قارب مليح دايما مزيك قالنا لا فورماسيون دي كونتينون اتموق لك دار ذاك لا مخيلا زعما ثنت ضد ام لو بو كوم ان بوزل اشو نظن كني وي هاد سميتها ضيد قرني زعما ثلا تلحو الانترنت تاب الباله تنجر الجزائر لو مالي ارتما بودا قريبه لا موريتاني قرني زعما سي لا سول ريجيون تسمى يثمورت الجزائر ونهضر الدرجه ونهضر يسميس ثمازيغ سي
سين دوكيومونتير دخمن كان الجيري شو كان هكا وث كان وث في زيكتيتيس شو ما ينوفي المول تمازيغ المولا مقران شكا فاقي وندنيا وني بغا اندكسيون هذا روح المولا مقران دايز قريت مسليغ التليفون كنت حكيم سينا عاما فاول نك ردي فو اوري غاكيد ثير كمين افلفت نك ماشي ثير كمين ثير كمين ناس ما تمقل ذاك ولدي يون ثير كمين غاس يركم اين يركم من يساير الكون مما دي ثير كمين ناس وكي سين كيسيون داكسون ينعدي ووال ناس كيسعى 100 كيسعى فيرب يركم حاجه فركم حاجه يركم ثير كمين باش كيسقرني لفت ثب البالا يوراد ولا ما ذكرت كان اول اني تاسع قوم اول كام قران تمازيغ اضخم قاموس في شمال افريقيا الدرن اقدر يبان فاضي سيتا بالبالا يرد يعني كيسنقر سوا شو هو اولني زعما كون كون لو بول ناض شو يون ما قال له يفهم على ثم سلايث ام درجه يجي ويجي قام تعرف الا ما تعرف في قلب لي درجه ماشي تعرف كوني مزورنا غرانا كثر ميس دغا ماشي تعرف هذه غدغا تعرف كوني مي يخسر وان تعرفت انظر بلي الدرجه ماشي تعرف هكا صافي المقلتة بالبالا الا ما البرتغال بورتو ريكو برتغال بورت داير اسمي ستفصي لبار الولنسيا دي كان ولا جينا اشو لي كومونتير نظن واكيدينا راسي تقول لي امر بدراني محندي مزاين غراتيد اجليل دايما نقول اولا كي اجليل ثورة ولا ياخذ ذاكي مدرسو مادين ويديو لا ناس كان يسعتنا هذا شو صافي ذاكي اما والد شلحيت اما قال لي لا كرا شو درنا يونس ليزيميت نبغى انظر داكور مدن فانزر تاقي لقى نادي تاقول السين غرام اشو انت مي سهل اشو برتغال تانا شغل اش تنتفاوت تمورث تمشطوحت نقار ابو دالي الفودالا ثاوش تني اسمي ساكني ابراهيم ايزري ابو دالي كيما سيمو عنده محند الزيكوني الحون ذا فودالي ابو دالي قالت نجر اونتر لا ساجيس اي لا فولي ثاني تلمست ذا فودالي هاد انسان تروبادور ابو دالي جنالمو يلحو الفودالا السياحه يساعد على السونس لو سوفيزم تما ديال الصوفي ذا الدين ذا الدياني ذا الشيخ نجامع ماشي ذا الشيخ نجامع ذا الشيخ نزاوي ماشي الشيخ نزاويه داير سي دفرن لي غران شونتور لي غران بويت كون تفضي زاويه يدفرن بوركوا تاكي تلاقاس توت اون كونفيرونس هاش ما يتحمو داك يقار اجليد ذا وليم يكرم داكور دينا داكور صافي دينا اولني تا كتاب تا جليد لا كوفرتور تا غلاف صافي الجلد ذا وليم ينس اقوليم يغم يدلك السوم وي صافي ذا ولا انت عرفتيه لا راسي ينس يونس تيزميتي كيقار نقار يركمن خدمنتن سيرذن اسما يبدو اي اسم هادي اسم غير وقشيش وي اسم غادي ولان خدمتني يركمن ديناير خدمت يركمن سيرذن وي إذاون ذو فتيين إيشاداس هي العماس هكا وفات البروبليم اللي نزقل لي في الانترنت الكاسك كان يتقيم من داكي هكا كل يوم سوق الماس سوا التكنيسيان رفاقنا سيديكا لانترفيرونس داير كيمارنا يكس زويشني ايوا صافي تاكي نو ميديا إمسعن نو ميديا سا ان جروب دو يتغنينا في تمازيغ يثمورث المروك ناكي العماس ناس ما درفدا اول كان كاين ايا العماس دورتني ناس نزميران ساليون تمازيغ خاصة كان تمازيغ تزمري مانيس
انت تدي قيمنا راس بوسان وكيما نهضر فلاس هذا نادي نتنادي نبغى نفهم تيلوفا اما تشي تساموسني يغيوارن ثنميرتنا يثمثن يمازيغن ثرو مازيغ عندما لم ارتفعت سيد سرحفاو انا عشان خوس النال ما عمص صحي السم صدغوياتي وذاب ما يني ذايح الهنان بتخاف انتي خسسني بنادم ماريا سوارق يني وبشر ما يني ذايح الهنان بتخاف انتي خسسني بنادم ماريا واسي الشمطة شقران اتصمي في السن يا خسن سي الشبخون في قوي وذان موثن الدان ايورا ونوصروا قمعنكم ضام قران واسي الشمطة شقران